شاهدوا معنا كلام بية القاسي والجارح الذي وجهته للرابر سمارة في محنته، وماذا كان رده عليها. راجل متهم بالتجارة في المخدرات، ربي يفرج عليه إذا كانوا بريء، أما لو كانوا يتاجر بالمخدرات إن شاء الله مؤبد. قالوا برشا جرامات وكيلوات، مانيش مروجين نحن ولا بالعكس، نحن فنانين نعطوا في فن لتونس، فهمت كيفاش؟ رانا ارتيستوات، مانيش بتاع معناها مخدرات ولا نشجعوا على المخدرات. بيا أكسح من سمارة كانت تحب. تونس أب شانل. تنعبيلك شكارة. في المرة القادمة أصدقائي إن شاء الله سيكون هناك فيلم تونسي كامل بالذكاء الاصطناعي لأول مرة في العالم العربي على هذه القناة، لكي تستمتعوا بمشاهدة محتوى بجودة عالية. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.